الشاعر الموهوب يظهر جليا وبسهولة وبسرعة بمجرد أن يجد التربة الصالحة والمناخ المناسب والفرصة والرعاية، وإلا ماتت موهبته بداخلها. الشاعر الموهوب فخر بحيرة البرولوس، لو كنت لسه فاكرة. الشاعر ابن دار العلوم جامعة القاهرة، الشاعر المتحقق الأستاذ إبراهيم حسان. برولوس صح؟ منزل خسارة جت أوي، ده أنا طلعت ناسية خالص. كلاهما بحيرات الشمالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأقول مقطوعتين وسألتزم بالوقت. القصيدة الأولى بعنوان نائبات الدهر. كم من خطوب أتت شابت لها النطف، عني بها الصحب في أهوالها انصرفوا. تأزمت لم أجد خلا يؤانسني، وهكذا الناس عند الخطب تنكشف. ما كنت أرجو سوى أن يسألوا وكفى، وكم رجاء بنا قد مده الشغف. كم من صديق توارى خلف أقنعة، وقيل ما قيل فيما كان يتصف. وحينما الموج يعلو وهو يجرفني، مددت كفي له قد ردها الأسف. وأحقر الناس إنسان وفيت له، فباع وديا إن في الأمر نختلف. عجبت لما قريب في الصعاب نأى، ومن بعيد جرى للوصل يأتلف. جاوزت من نائبات الدهر أعظمها، وكم من الهم في كفي أغترف. وأحرق الحزن أحشائي فألهبها كيا، كما فوق نار يحرق الخزف. وكل خطب أتى كم شد من عضضي، حتى غدوت على أحشائه أقف. المقطوعة الأخرى، أنت الجمال. تيه جمالا في الهوى وتدللي، ودع التغزل يبعث الإلهام لي. يا من سهام عيونك انطلقت بها أحلى المفاتن فاستباحت مقتلي. يا شعلة النور المضمخ بالمنى، وتثيرني من تحت ثوب مخملي. نور على نور يشف محاسنا، ما أروع الرمان لما ينجلي. هيا لخيمتنا يحج فؤادنا، فأنا على لهب التلهف أصطلي. فإذا أضمك فوق صدري قبلة بمناسك الأشواق لا تتعجلي. ودعي مساحيق النساء، ودعي مساحيق الغواني جانبا، أنت الأنيقة دون أن تتجملي. يا ضحكة الأيام في ليل الأسى، والأنس حين يهيم بالقلب الخلي. أنا واقف كالسهم في قوس الجوى، مترقبا فجر الحنين لمبتلي. فإذا أتيت فتحت أشرعتي، كما تجري الزوارق فوق خد الجدول. ومددت كفي للبهاء، وفي يدي عمري الذي يدعوك عمري الأول. هامستها فتبسمت وكأنها أنهار نعناع تهادى من علي. وتحدثت فسمعت موسيقى شدت،
وكأن في أذني صوت البلبل. حاولت ألمس وجهها متبتلا وقطافها العذري لم يتمهلي. ذبنا على وجع اللقاء كأننا قطب يطوف مقامه قلب الولي. ودنوت من قرط لعوب هامسا حبي يجاوز حد ما تتخيلي. شكرا.